الله الله الله، هربات به مع الشتا زلقات. كيستمر تصوير فيلم جون سينا في المغرب، وهاد المرة جبنا لكم لقطات جديدة على المشاهد اللي كيتصوروا. كنشوف بزاف ديال التعليقات كيقولوا ان هاد الفيلم اللي كيتصور بالدار البيضاء وبعض المناطق الصحراوية بالمغرب تابع لسلسلة Fast and Furious. فجون سينا بصح مثل Fast and Furious في الاجزاء الاخيرة ديالو، ولكن هذا الفيلم اللي كيتصور في المغرب فالاسم ديالو Convoy، فهو مستوحى من لعبة الأطفال Matchbox. قبل الدار البيضاء فالفريق كمل التصوير بالمناطق الصحراوية اللي هي مرزوقة وأرفود. فقبل ما نبداو ما تنساش واحد like و subscribe، وانا متاكد ان هاد المحتوى غادي يعجبك. والقصة ديال هاد الفيلم، جون سينا البطل كيحاول يهرب من خدمة الأسرار الأمريكية، وكيحاول إنقاذ الصديق ديالو اللي محتجز من عصابة روسية. فهاد الأحداث كاملة جزء منها فقط تصور في المغرب، وباقي الأجزاء فهي في دول أخرى. والحاجة الإيجابية ديال هاد الفيلم أنه غيبين المعالم التاريخية ديال الدار البيضاء وديال المناطق الصحراوية. وكتقول بعض المصادر أن الميزانية العامة ديال هذا الفيلم 75 مليون دولار، و15 مليون دولار تخصصات المشاهد اللي كيتصوروا في المغرب. فشوفوا معايا الاخوان، هذا الشخص اللي بان في هذه اللقطة فهو الشبيه ديال جون سينا، وهذا كيكون البديل ديالو اللي كيدير المهام او المشاهد الخطيره، كيكون عنده تدريب خاص على هاد المشاهد. لا ماشي هو، دابا كنت في بلاصة اخرى جابوه هو. انا سير. بغينا الشكلاط ديالك تما والبونبون ديال الشباب. مرحبا. ومن المرتقب ان هذا الفيلم غادي يتعرض في شهر يوليوز 2026، غالبا غيكون على منصة نتفليكس. ها انتم الكروسات الليمون، ولينا كنبانو بحال الهنود. هذا واحد الشخص كيقول الثمن ديال هاد الطوموبيل اللي كيصوروا بها المشاهد في المغرب. شوف. الطوموبيل هذه ساويه 500 مليون سنتيم، وكاينه حاليا في كازا، يصوروا بها واحد الفيلم ميريكاني. ماركة بورش الالمانيه، الا بغينا نقولوا كتصنع واحد ال édition limitée للمنتجين ديال الافلام الكبار، منهم هاد الكايان اللي ساويه 500 مليون سنتيم. كيختاروا بالضبط هاد اللون هذا ملي غادي يديروا المونتاج ديالهم، كيبان داك ال black matte ساهل. les phares ديال هاد الكايان كيبانوا حتى هما مغطيين بنفس اللون black matte، وكيتحيدوا ليهم دوك اللعيبات اللي كيلصقوا ليهم. الكاميرا ديالها من الفوق ملصقه، كتقد تهز حتى لستة ديال الناس. علاش كيختاروا المنتجين ديال الافلام بالضبط هاد البورش كايان هادي؟ حيت كتقدر تجري بواحد السرعة عالية بزاف، تمشي في الطرقات العادية كما تقدر تضرب حتى في ال off-road. يستثمروا 500 مليون سنتيم هاد الناس هادو. بالنسبة للمعدات التصوير، فراه هي كتكون غاليه، كتكون ميزانية ديالها اللي كبيرة بزاف. كما قال، هاد البورش يمكن دير 500 مليون ولا اكثر، كتلقى كاميرا دايرة 20 مليون. هاد الناس كيخسروا بزاف ديال الفلوس باش يديروا انتاجات ويديروا جوده مزيانه وتكون اعمال في المستوى. هاد اللقطة ديال مرزوقه مصورينها قبل ما يجيو للدار البيضاء. خرج واعر ولا كان كيغوت قبيل. هذا فيلم امريكي ديال جون سينا، ولكن جون سينا ما كاينش، كيديروا واحد خينا كيضرب الماسك ديالو. هاد الاسعاف فاش خرج دابا جاب واحد ال cascadeur قبيلة وهو يضرب ال zéro كبيرة وهو يهرس ليها الرويضه. دابا راه بدلو ال cascadeur. الله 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 الله، هربات بيه مع الشق. او اخونا كيضرب الماسك ديال جون سينا دابا باش الزاوية كتشدها، راسو كيشبه ليه صاحبي. خو جاب داروا لي الراس كبير مع جون سينا، راسو كبير. حيد ابو. وهنا غادي نكون وصلنا لاخر ديال الفيديو، فنتمنى يكون نال الاعجاب ديالكم، وكنتسنى الاراء ديالكم في التعليقات. نتلاقاو في الفيديو الجاي.